من الدكتور اشرف العسال لك؟ وخذ حلم من الفيسبوك. من انا لازم لا حلم من الدكتور اشرف العسال، حلم من الفيسبوك اللي عندي وخلاص نسكر. طيب هذا صار ما في خلاص. وئام حلمت بحمامة تبرزت على والدي طالبة وعمري 18 سنة. دكتور. دكتور. كلمتين حلوات. يعني حمامة هو خبر يأتي والدك يعني، أو إنه لو كان بيشتغل قد يكون خبر بس يعني مش مفرح أوي، أو قد تكون الحمامة في الرؤية وتنزل عليه يعني الله يعزكم واحد في الدوام يمكن معاه أو في العمل واشي ينقل كلام وبيمسك على والدك. يعني أنا أتذكر وأنا مستشار في المحكمة بعت لي واحد مسؤول في يوم من الأيام قال لي يا دكتور في واحد أنت قعدت معاه وكلمته وأنا ما بنحبش إن إحنا الشخص ده نختلط بيه وبتاع، فقلت له على فكرة أنا الكلام ده ما حصلش اللي نقل المعلومة كاذب. قال لي والله أنا قلت كده. قلت له على فكرة أنا بضحك. قال لي بتضحك ليه؟ قلت له لأن امبارح شفت كأن طائر وأنا في المنام. الله يعزك يا سعادتك نزل حاجة على هدومي وأنا عملتها كده ونفضتها ونظفتها. فده معناه واحد واشي عايز يحط الشخص في موقع، عايز يبوظ له شكله. فهمتوا؟ لأن الحمام كان بيستخدم للمراسلة ونقل الأخبار. اللي يقعد معانا حلقتين ثلاثة يكتسب الوقت معاني التفسير. أكيد. وبارك الله فيك يعني إن شاء الله ربنا يحمي والدك ويصبر إن شاء الله.